السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا رب العالمين. اليوم جبت لكم تشكيله ثانيه من سلسله تشكيله بناطر خريف وشتاء 2025 2026. نتمنى الفيديو ينال اعجابكم وان شاء الله القناطر كامل يعجبكم، وعلى بالي انا شخصيا راح يعجبكم. مادام عجبوني على بالي بلي راح يعجبكم. انا راني عندي ذوق في الملابس يا البنات. المهم نبداو بهذا القندوره، ما شاء الله هذا الموديل خاصه اللون الروز بالدوري جا تحفه حبيباتي. راني متعبه جاتكم بزاف راني مضروب منا باش نجيب لكم لي موديل اللي يكونوا مازال ما داروش في اليوتيوب، واذا داروا ما يكونوش داروا بزاف على بالي ومتاكده من هذا الشيء. الموديل يتحط ونجيبه لكم ونجي جريه لكم يا البنات. انا حطه لكم باش تستفادوا. الموديل كامل روعه. اما لا انتما واش ديروا برك الجام، انتما راكم تفرجوا وقاعدات في بلايصكم، ديروا جام برك للفيديو باش يطلع، باش البنات واحد اخرين يستفادوا، لي دام يستفادوا. البنات كاينين بنات بنوتات عرايس حابين يديو فكره، حابين يخيطوا مازال ما لقاوش رواحهم، خاصه اذا عرسهم في العطله نتاع الشتاء هذا، يحبوا يلقاو لي موديل واش راح يخيطوا، واش راح يديو في الفريزه تاعهم، واش راح يديروا التصديره. اما لا كثروا لي جام باش الفيديو يطلع، اليوتيوب يقترح الفيديو يطلع والناس كامل تستفاد بإذن الله تعالى. واللي خياطة حابة تدي مثلا تشوف موديل كشي موديل جدد في دايرين في اليوتيوب، دايرين في لي ريزو سوسيو تلقاهم. المهم حبيباتي نخليكم تتفرجوا وفرجة ممتعة. ما تنساوش تخليوا لي رايكم في التعليقات، ودمتم برعاية الله وحفظه، وإلى اللقاء.